أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. سبحان الله. ألا إن لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله.
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. سبحان الله. وله وله الجوار المنشآت في
صدق